7 زيوت سحرية لإطالة الشعر وكثافته ومنع التساقط في أسبوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في أحسن صحة وأحسن حال. الناس اللي بتشتكي إن شعرها مش بيطول ومش ناعم وعلى طول هايش وبيتقصف وبيقع، جايبالك وصفة تركيبة من 7 زيوت هتخلي شعرك يروح في حتة تانية خالص من غير أدوية غالية. تركيبة من الزيوت الطبيعية مخصصة لطول الشعر وكثافته ومنع التساقط. هتحسي بنتائجه في فترة قصيرة جدا. أنا عن نفسي جربت على شعر بنتي، والله حسيت بالفرق من أول استخدام. لمعان للشعر وطراوة ونعومة، ومرة في مرة منع التساقط، وابتديت أحس كمان بفرق في الطول. أنا بستخدمه بقالي شهرين، بجد انبهرت بالنتيجة، فحبيت تعرفوا الوصفة دي علشان تستفادوا، عشان بجد عجبتني جدا. جربوها بنفسكم وهتشوفوا الفرق. الزيوت دي هتخلي شعرك يطول بجنون، بيتسرح بسهولة، يساعد في تنبيت البيبي هير، يعالج تساقط الشعر، وكمان هيعالج أطراف الشعر التالفة، هيتقل شعرك، هيديله لمعان وحيوية، وهينشط الدورة الدموية اللي من خلالها تضمني استمرار دورة نمو الشعر، وكمان تضمني صحة فروة الشعر. لمعان وترطيب للشعر، يمنع الهيشان، وكمان بيمنع القشرة. الزيوت دي زيوت فعالة، هتشوفي نتائجها من أول استخدام. طيب ايه هي الزيوت دي؟ أول زيت معانا هو زيت الروزماري اللي هو إكليل الجبل، بعد كده في زيت الجوجوبا، زيت جوز الهند، زيت الخروع، زيت الثوم، زيت اللوز الحلو، زيت السمسم. ممكن تستبدلي أي نوع من الزيوت دي لو مش موجودة أو ما لقيتهاش عند العطار أو في الصيدلية. تستبدليها مثلا بزيت الجرجير، أو زيت الخردل، زيت الأرجان، زيت اللافندر. أنا بستخدم زيت الحواج، دي شركة كويسة وسعر العبوة مش غالي، بتكفيني لمدة 3 شهور. طبعا ال7 أنواع مع بعضهم 3 شهور ويمكن أكتر كمان. ممكن تستخدمي أي زيت شركة كويسة تكوني مجرباها وبتتعاملي معاها. زيت الحواج اهو ده شكله، انا بس بوريكم، مش اعلان يعني عن الشركه، بس انا بوريك شكل العبوه عشان تبقوا عارفين شكلها وهي قد ايه، الكميه بتاعتها قد ايه. ده شكل العلبه، ده زيت اللوز الحلو اهو، وفي كمان زيت جوز الهند اهو برضو ده شكله تمام. وادي العبوه بتاعته من جوه اهو تمام، دي شكل العبوه. طبعا هتجيبي ال7 انواع وهتاخدي، وده كمان زيت الروزماري اهو ده شكله تمام. هتعملي بقى التركيبه ازاي؟ هتاخدي من كل نوع زيت معلقه كبيره وتحطيهم في زجاجه او كوبايه الاول تمام، وتخلطيهم مع بعض. الكميه دي هتكفي معاكي 15 يوم، وهيفضل معاكي العبوات الاساسيه اللي هي دي اللي احنا استخدمناها، فيها اكتر من نصها، تقدري تعملي منها تاني مرة واثنين وثلاثة واربعة. طيب هنستخدمها ازاي؟ بالليل قبل ما تنامي يكون شعرك نظيف وجاف مش مبلول. هتاخدي من الميكس ده اللي احنا عملناه ده، انا عامله دي الازازه دي انا عاملاها ومستخدمه منها مره واحده بس. بصوا هي كتير اهيت وتكفيني 15 يوم واكتر كمان. يبقى هناخد من الزيت بتاعنا دوت ونحط منه على فروة راسنا وندلك بيه فروة الراس، نعمل بيه مساج تمام. لو الازازة بتاعتك زي كده يبقى بتاخدي بترشي على فروة الراس منها بالشكل دوت كده، وبعد كده تبتدي تدلكي فروة الراس كأنك بتعملي مساج، او بتحطي على ايدك وتاخدي على شعرك وتدلكي بيه فروة الراس. ليه بندلك فروة الراس؟ علشان تنشط لي الدورة الدموية. بعد كده هتدهني شعرك كله لغاية الأطراف، ومهم جدا الأطراف، وتسيبيه على شعرك لتاني يوم. بعد كده هتغسليه. هتكرري الطريقة دي لمدة 3 أيام في الأسبوع. في بقى طريقة تانية، تدهني شعرك وهو جاف وتغطيه لمدة ساعة وبعد كده تغسليه، بس دي هتكرريها كل يوم. أنا بفضل الوصفة الأولى علشان ما تغسليش شعرك كتير، لأن غسيل شعرك كتير مضر. اهم حاجة بقى في الوصفة دي اثناء استخدامها انك تحافظي على شعرك، يعني امنعي المكوى لان الحرارة مضرة بتخلي الشعر في اسوأ حالاته، وكمان بلاش الصبغة لانها بتكون فيها مواد كيميائية كتير ممكن تدمر الشعر، واحنا مش عايزين كده، احنا بنحاول نصلح الشعر. اعملوا الميكس دوت هتنبهروا بالنتيجة من اول استخدام وعلى ضمانتي.
الفيديو بتاعنا خلص. لو عجبك واستفدتي منه ما تنسيش اللايك والسبسكرايب للقناة لو أول مرة تشوفي قناتي، وأشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامة.